إلا صلاة على نبي محمد وادي بذات محمد ما شئت من شرف فسر السر ذات محمد مصطفى للعاشقين الوائد لا ياسع إلا صلاة على نبي محمد وذكر صفات محمد متساهلا حقا تساجل في صفات محمد مصطفى للعاشقين الوائد لا ياسع إلا صلاة على نبي محمد والسام ضريح محمد ونعاله ستفوز إن تنسم ضريح محمد مصطفى للعاشقين الوائد لا ياسع إلا صلاة على نبي محمد وعرف مقام محمد تزداد به حبا فما أسنى مقام محمد مصطفى للعاشقين الوائد لم يسع إلا صلاة على نبي محمد والنعم بذكر محمد قلبا شجي لا سجوى في قلبي بذكر محمد مصطفى للعاشقين الوائد لم يسع إلا صلاة على نبي محمد وصرف لوجه محمد عين الحسن يحيي البصائر قصد وجه محمد مصطفى للعاشقين الوائد لم يسع إلا صلاة على نبي محمد وصرف لوجه محمد عين الحسن يحيي البصائر قصد وجه محمد مصطفى للعاشقين الوائد لم يسع إلا صلاة على نبي محمد وإلس لآل محمد حبا ترى عين الهدى في حب آل محمد مصطفى للعاشقين الوائد لم يسع إلا صلاة على نبي محمد يا رسول الله وحزن لموت محمد ووفاته منزل الذي لم يبكي موت محمد مصطفى للعاشقين الوائد لم يسع إلا صلاة على نبي محمد يا رسول الله إني خديم محمد وعبيد حسبي بأن أدعى خديم محمد مصطفى للعاشقين الوائد لم يسع إلا
صلاة على النبي محمد هبني لحب محمد يا ربنا لما نحشى من جول بحب محمد مصطفى للعاشقين لوائج الأغياسها إلا صلاة على النبي محمد أسلمت وجهي للذي فطر السماوات العلا والأرض درب محمد مصطفى للعاشقين لوائج الأغياسها إلا صلاة على النبي محمد يا رسول الله أسلمت وجهي للذي فطر السماوات العلا والأرض درب محمد أي مصطفى للعاشقين لوائج الأغياسها إلا صلاة على النبي محمد ووقفت عند الباب وقفة خادع متوسلا مستشفعا بمحمد أي مصطفى للعاشقين لوائد الأغياسها إلا صلاة على النبي محمد إني كثير الذنب ما لي حيلة خدمت بين يدي مدح محمد مصطفى للعاشقين لوائد الأغياسها إلا صلاة على النبي محمد يا رسول الله خدمت بين يدي مدح محمد خدمت بين يدي مدح محمد أي مصطفى حدمت بين يدي مدح محمد خدمت بين يدي مدح مالك يا خدمت بين يدي مدح محمد خدمت بين يدي مدح محمد أي مصطفى حدمت بين يدي مدح محمد خدمت بين يدي مدح محمد يا رسول الله فسيصاب على مرسيتي بما يرجو من المولى بجاه محمد أي مصطفى حدمت بين يدي مدح محمد خدمت بين يدي مدح محمد يا رسول الله يرجو من المولى بجاه محمد يرجو من المولى بجاه محمد مصطفى يرجو من المولى بجاه محمد يرجو من المولى بجاه محمد يا رسول الله يرجو من المولى بجاه محمد يرجو من المولى بجاه محمد أي مصطفى يرجو من المولى بجاه محمد
يرجو من المولى بجاه محمد يا رسول الله يرجو من المولى بجاه محمد يرجو من المولى بجاه محمد أي مصطفى يرجو من المولى بجاه محمد يرجو من المولى بجاه محمد يا رسول الله صلى عليه اللهم رقم يد وسيا صحائف من صنائم أي مصطفى يرجو من المولى بجاه محمد يرجو من المولى بجاه مالك والآل والأصحاب ما أزواجه ومن التوى يوما لآل أي مصطفى يرجو من المولى بجاه محمد يرجو من المولى بجاه يا رسول الله ومن التوى يوما لآل محمد ومن التوى يوما لآل محمد أي مصطفى ومن التوى يوما لآل محمد ومن التوى يوما لآل محمد